بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم. أنا نور ودي قناتي، وأتمنى لو عجبتكم وصفتي النهاردة متنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد من وصفاتي. وصفتي النهاردة هتكون وصفة طبيعية فعالة جدا للتخلص نهائيا من الفطريات والحكة والإفرازات المهبلية أو ما يعرف بعدوى الخميرة. الوصفة دي هتكون نتيجتها في خلال يوم واحد بس بإذن الله. هتكون وصفة بسيطة وفعالة جدا وهتكون من أنجح الوصفات اللي ممكن تجربيها. نبتدي بقى نشوف الطريقة والمكونات. المكون الرئيسي عندي في الوصفة هيكون الثوم، والثوم ده بيكون مضاد حيوي طبيعي وبيكون فعال جدا في مكافحة الفطريات. هحتاج بقى ل3 فصوص من الثوم، وبعدين هبتدي بقى بالمبشرة ابشرهم ناعم جدا. انا بشرت بقى الثوم ناعم جدا بالشكل ده. بعد كده بقى هجيب ازازة انا غسلتها كويس جدا ونشفتها، وهبتدي بقى اضيف فيها الثوم المبشور. انا ضفت بقى الثوم المبشور في الازازة، وبعد كده بقى هجيب زيت الزيتون واكمل بقى الازازة على الثوم بزيت الزيتون. بعد ما كملت بقى الازازة كده بزيت الزيتون وغطيت الثوم تماما بزيت الزيتون، هبتدي بقى اقفل الازازة دي. انا قفلتها بقى بالشكل ده وهسيبها بقى منقوعه بالشكل ده لمده ليله كامله، يعني هسيب التوم بقى مع زيت الزيتون مقفول كده في الازازه لمده ليله كامله وبعد كده نكمل. وانا بسيب بقى المكونات دي منقوعه مع بعض كده لمده ليله كامله، علشان في خلال الليله دي وفي خلال الوقت ده زيت الزيتون هياخد كل فوائد التوم، وكل فوائد التوم هتنزل في زيت الزيتون. يفضل كمان ان انا اسيب المكونات دي منقوعه مع بعض في مكان يكون مظلم او معتم، ده بيكون افضل. ده بيكون بقى شكل الزيت بعد ما سبته لمده ليله كامله. طبعا كده كل فوائد التوم هتكون نزلت في الزيت ده، يعني زيت الزيتون دلوقتي هيكون بنفس فعاليه التوم. بكده خلاص الوصفة بتكون جاهزة للاستخدام. ممكن بقى في الوقت ده لو حابة انك تضيفي نقطتين او 3 نقط من زيت شجرة الشاي، ده هيكون مفيد جدا لان زيت شجرة الشاي ده من الزيوت المضادة للبكتيريا. نيجي بقى لطريقة استخدام الوصفة. انا هحتاج بقى لزيت التوم اللي انا جهزته، وهحتاج كمان لفوطة صحية. انا هفتح بقى الفوطة الصحية بالشكل ده وهجيب بقى زيت التوم، وهحتاج لقطنة. هبتدي بقى دلوقتي احط القطنة كده على الزيت واخد من الزيت ده في القطنة بالشكل ده كده، وبعدين همشي القطنة بقى على الفوطة الصحية كلها بالطريقة دي، او ممكن حتى تجيبي الزيت يعني وممكن تصفيه، وبعد كده تنقطي بقى منه على الفوطة بالشكل ده، توزعيه على الفوطة كلها. وزعت بقى كده زيت التوم على الفوطة كلها كده، خلاص الفوطة بتكون جاهزة. بعد بقى ما بغطي الفوطة تماما كده بزيت التوم، بتستخدمي بقى الفوطة دي لمدة ليلة كاملة، وان شاء الله بعد الليلة دي هتلاحظي نتيجة هايلة. في خلال الليلة دي ان شاء الله زيت التوم ده هيكون فعال جدا في التخلص تماما من الفطريات والحكة وافرازات المهبل او ما يعرف بعدوى الخميرة. النتيجة هتكون هايلة بإذن الله. من أول استخدام النتيجة هتكون ملحوظة جدا. بس برضو لو حابة انك تكرريها ممكن تكرريها مرة واحدة بس في الأسبوع لمدة أسبوعين أو 3 أسابيع، هتقضي تماما على العدوى دي نهائيا. زيت التوم ده بيكون فعال جدا لأن هو بيعتبر مضاد حيوي طبيعي، بيكون مكافح للفطريات وبيقضي تماما على الحكة والإفرازات المهبلية. كمان بيقضي تماما على أي عدوى تكون موجودة في المنطقة دي. الوصفة دي هتكون من أنجح وأبسط الوصفات اللي ممكن تستخدميها بنتيجة فعالة جدا. الوصفة دي بإذن الله هتخلصك نهائيا من الفطريات والحكة والإفرازات المهبلية في خلال يوم واحد بس، وكمان هتخلصك من الروائح الكريهة الغير مستحبة في المنطقة دي، لأن التوم ده بيكون فعال جدا وهيقضي تماما على الفطريات أو البكتيريا اللي بتسبب الروائح الغير مستحبة. وأتمنى طبعا إن تكون وصفتي النهاردة عجبتكم. لو عجبتكم متنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد من وصفاتي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.